ما ورد من حديث ابن عباس أن رجب سمي بهذا الاسم لأن الملائكة ترتج فيه بالتكبير والتحميد والتمجيد، وسمي شعبان لأن الأرزاق تتشعب في شعبان، وسمي عيد الفطر بأنه يوم الجوائز، فهو حديث لا يصح كما في السلسلة الضعيفة.